السلام عليكم لي في واش راكم لاباس. انا اسمحوا لي بزاف بزاف راني غايبه صافي ان بون مومون شوي تري فاتيغي ابري لو ديكونفينمون لهنا راهو فرانشمون درك وين بديت نحس بال بديت نحس الاثر نتاع هذاك الكونفينمون. Juste, j'ai partagé avec vous une tarte درتها في l'anniversaire تاع ولدي. لا تارت هذه سيتي با بريفو باش ندير لا فيديو ونحطها في اليوتيوب فرانشمون. درت جوست اون بتيت فيديو باش نحطها في سور انستغرام بور غاردي لو سوفونير. دونك راح نهضر لكم على طريقه التحضير، وسمحوا لي بزاف بزاف اللي ما صورتش الطريقه، يعني فرانشمون تالمون كنت شويه كما يقولوها سواره معجوقه ما بيش لكن نطقتها قد تالمون كنت مزروبه بزاف ما قدرتش نفيلميها. ليسونسيال انا الستة بيض حطيتهم في لو روبو وحطيت معاهم كاس تاع السكر، طلعتهم مليح حتى يتضاعف الحجم نتاعهم، والميلونج نتاعنا يعني الخليط نتاعنا يولي متجانس. ابري زدت لهم الكاس تاع الزيت وكملت خلطت شويه ولا مع الزيت مع لافاني وخلطت شويه باسكو الخليط نتاعنا راهو طالع ديجا. وليت حطيت الفرينه نتاعي لي 200، انا دات لي فيغ لي 250. نتوما كل وحده على حساب على حساب لا فارين نتاعها، كاينه الفرينه اللي تشرب وكاينه اللي ما تشربش، انا تاعي ما تشربش سي بور سا دات لي 250. نورمالمون ما نسيت والو. لا فارين ولا ليفور ونخلط الميلونج نتاعي. سخنت الفور à 180 دوغري، استعملت 2 مول. شوفوا انا استعملت دو مول، هذا الاول هذه هو المول شويه كبير، واستعملت المول الثاني اللي راهو ها نحطه لكم راهو شويه صغير باسكو انا المول هذا الصغير وليت قصيت لا طارت نتاعي كي طابت وطلعت وليت قصيتها صغيره. باش كيفاش قصيتها صغيره؟ حطيت صحن وقصيت بالموس باش درت اون بوتيت طارت اللي قدرت نحطها فوق لا طارت سور لو كوتي فوق لا طارت كيما تشوفوا في لي فوتو. المهم وحطيت الكاطو نتاعي طاب على 180 درجه مده 20 دقيقه باسكو انا عندي لو فوغ راهو الكتريك. حكمت لي جوست 20 مينوت طلع سيتي ان بون دوري. خليتها بردت وليت قصيت لا بروميير طارت اون دو، لا دوزيام قلت لكم حطيت الصحن وقصيت بالموس وابري جلي كوبي اون دو تاني في زوج. بالنسبه لا كريم باتيسيير انا جي مونتي الغاتو نتاعي طلعته بلا كريم باتيسيير. لا كريم باتيسيير استعملت نص لتر تاع الحليب، سخنتها مع 100 غرام تاع السكر وكي تفالي حطيت زوج بيضات نتاعي مع 70 غرام تاع المايزينا، خلطتهم لي حتى ندابت المايزينا وتخلطت مع البيض نتاعي. وليت زدت لها شويه تاع الحليب دافي تاع الحليب دافي وكملت خلط الخليط نتاعي ورجعت الحليب نتاعي غلا. ابري بعد ما يغلى الحليب وليت صبيت بشويه على البيض عندكم على العظام نتاعكم باش ما يطيبوا لكمش، تصبوا بشويه وتخلطوا حتى العظام يسخنوا، بعد توليو تخلطوا كلش في بعضه وترجعوه فوق النار حتى تولي لا كريم تاعكم ايباس. كي تولي لا كريم ايباس نحيوها من فوق النار، زيدوا شكاره تاع لافاني وزيدوا المغرفه تاع الزبده وخلطوها مليح حتى تبرد. تخليوها على جناب وتبرد وخلطوها دو طون طون باش ما ديرلكمش هذيك لا كروت فوق لا كريم حتى تبرد لكم مليح. انا قبل ما نستعملها وليت خلطتها بالباتور باش يروحوا لكم لي غروم ويروحوا لكم كلش ما يبقى والو، تولي اون كريم ليس. وخليتها على جناب. بعد ما برد لي الكاطو نتاعي وقصيته جلي ان بيبي بور ان بيبي درت انايا كاس تاع سكر مع كاس ونص تاع ماء وحطيت زوج حبات تاع الفريز طابو مع الشربات نتاعي
باش تطلق لي لو غو تاع الفريز ولا كولور اوسي. وابري كي يغلى، كي بدا يغلى حسبت 10 دقائق وطفيت، ميم با 10 دقائق، بالك 7 دقائق وطفيت باش ما يعقدش بزاف. وجي ان بيبي هادوك، وجي ان بيبي لو غاتو نتاعي، جي نبيب ونحطيت لا كريم ونزيد نحط لي بتي مورسو اللي قصيتهم تاع لي فريز. درت كالكو مورسو برك، ما درتش بزاف، خليت لا بلوبار تاع لي فريز نتاعي خليتهم بور لا ديكوراسيون باش تجيني لا طارت مليحه. ومن بعد كلصقت الكاطو نتاعي، وليت لا كريم باتيسير اللي بقات لي غطيت بها شويه الكاطو على الجناب ومن الفوق شويه. ابري طلعت لا شونتيي نتاعي. باش تطلعوا لا شونتيي نتاعكم لازم لكم الغوبو، انا حطيت لو بول تاع الغوبو نتاعي في الفريجيدير باش يبرد، وحطيت لا كريم فريش نتاعي ليكيد عندها 30% تاع ماتيير غراس، 30% ماتيير غراس. حطيتها تبرد بيان كوم يلفو، وقبل ما نخدم بها بارده وليت حطيتها في الكونجيلاتور 5 مينوت برك. وليت جبت البول نتاعي بيتو انايا في الفريجيدير، وليت جبدتو وطلعت لا شونتيي نتاعي 5 دقائق. طلعت لي لا شونتيي. ابري السكر حطو كيما تحبوا، انا نستعمل لو سكر غلاس، والسكر غلاس ما نعديش ان دومي فير ان فير، وندوق ونشوف، لا تحتاج نزيدها لا ما تحتاجش نحبس. وحطيت لها شكاره تاع لافاني. كي طلعت لي وليت غطيت الكاطو لا طارت نتاعي، غطيتها وزدت حطيت لا بتيت طارت هذيك اللي قصيتها تاني حطيتها على الجناب كما راكم تشوفوا في لي فوتو. وجي ديكوري مع لا بوشادوي ولي فريز. لا بوشادوي تحطوا الراس تاع لا بوشادوي حطوه دو بريفيرونس تاني في الكونجيلاتور يبرد، باش هكا كي تخدموا بها يخرج لكم لا فورم تاع لا ديكوراسيون تاعكم تخرج لكم مليح. وصلت عندي. جيسبر ان شاء الله نكون فدتكم، وسمحوا لي بزاف اللي ما درت لكمش الطريقه، هي يعني شويه طولت باش خدمتها. وان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في الايامات الجايين ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.